السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ جايكم بحلقة جديدة ومقطع جديد. اليوم جايكم انا وصاحبي يحيى بالعالم مالتنا ال server شباب. قطع قطع. اليوم شباب طبعا قطعنا عن صاحبي يحيى، انقطع عن ال server. عالمنا صارنا هواي ما منزلين عليه شباب، لامتحانات وتعرفون بعد ثالث. ايه، فرجعنا شباب، لان شباب يعني شفت يعني كان 22 مشترك عند يحيى، فيعني راحوا وقاموا ينقصون لان انقطع عن القناة هو، واحنا قايلين لكم انه يحيى عنده امتحانات وكمل اليوم، هسه جاي سوينا فيديو. نام نام نام. يلا تعال خلينا ننام، يلا. نام. طبعا شباب هواي بالحلقة راح نشوفكم اشياء، طبعا اول اشياء غرفة، بعدين تدخل. وشباب هسه يحيى سوى لي هدية. شباب سوينا مقطع احنا بس صارت عندنا مشكلة، فيعني اخذت الهدية، انا جاي اصور صارت عندنا مشكلة. من هاي الغابة شباب، هاي الغابة. صدق هاي شباب غابة. سويناها. خلينا نروح نطب جوا بيه نص نص وركض. creeper. ما وين creeper؟ ما ادري. لا، شلون كنت؟ لا ما اريد. يلا. شباب شوفوا هاي، شوفوا شباب. شباب. هاي شوفوا طبعاً. شباب بالترتيب. هاي الشجرة ما تصير. سوينا. هاي هيجي الشجرة هاي الا تحط مثلا اربع شتلات، يلا. تعال شوف هاي شلون صايرة. وين؟ تعال شوف، تعال شوف هاي هاي. هاي واحدة يسألني. يلا خلينا نطلع امشي. يلا. هاي منا شباب، شوفوا هاي اللي سويناه احنا انا ويحيى. شباب خلينا نروح نشوفكم الآلة مال potion ات، سواها يحيى. سويته وشنو بحط شوية تعديلات عليها. يلا. دير بالك دير بالك، وقف وقف. شوفوا. تعال تعال، شو تعال يمي، ذاك الفرس، حضر روحك، حضر سيفك، يلا بالدروع. ما تدري، لا لا ما يطلع، مش بيك ما يطلع، تعال. لان الدنيا صبح ومو مطر. لا تكتله. ليش؟ لا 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 تكتله، خطيه. شايف المي؟ لا لا تكتله، بعدين بالليل يطلعون. ايه عم نقتلهم، ايش بيك؟ ناخذ شوي بواتهم شفقاتهم. الغرفة. شباب هاي الغرفة شباب سوا يحيى. اصعد. شنو هو تقييمك من 10؟ تقييمه من 10؟ للغرفة، يعني ايش قد 9، ايش قد تعطيها؟ إيه، 12. 12 من إيه. 10؟ لا لا، 2، يا 2 قصدي، 6. 6؟ ايه. 6. بس لا هي الصراحة حلوة حلوة. هاي شنو potion؟ بس لا تضرب لا تضرب. خل اسوي لك potion، هذا انه لا. خلينا نرجع ال potion ات. مضرات. رجع هاي مال مي. شباب دخل اشوفكم الهدية الثانية اياها يحيى. يلا بينا. نروح نشوف الهدية الثانية يا يحيى. كان هنا حاطه قدام البيت، وين كنت البيت، يعني سوينا فيديو احنا. بس بس صارت صار مشاكل ايه. بس يمكن صار. شوف شوف ايش الثاني، الثاني ذني، هذا الطانيان، هذا كله بالهاي هنا البيت هذا كله هو الطانيان. والله شباب شكرا ما قصر، يعني مو يعني. والعفو. هاي بمناسبة شنو؟ مناسبة ها صدق شباب بمناسبة 50. مشترك، بمناسبة وصول 50 مشترك. تعال خلينا نشرب potion عشان شو قام يقطع، قام يقطع، بس لا طلعني. نسوي potion. طلعني، لا لا شباب راحت الشبكة والله، خلينا نشوف الشبكة. قاعد اسوي potion speed. سوي potion، هاي شلون شلون قلب. كمل ال potion، فصل شهوب طبعا شباب. لا شو مالت potion. نحط هذا النظام ونرجع. لك potion ولا potion؟ يلا منتظرك اني. ما potion ما السلام صح؟ إيه، والسلام. طبعا شباب نسيت لكم ال redstone لما تحط على الشيء، يعني يسوي مثلا اكثر. شباب راح نوقف، من تجي الشبكة نرجع لكم. يلا شباب. هلا شباب رجعنا لكم، طبعا شباب انقطعت الشبكة ورجعنا لكم. رجعنا لكم عناء طويل مع الشبكة شباب. ايه شباب والله. وين هسه ذاك خلينا بالمنارة. وشوفوا ذاك يحيى، شوفه خاف ما يجي واحد. سوالفك مال بوك، والله سوالفك مال بوك. سويت potion بسرعة speed. تعال تعال اعطيني خلينا ننطلق. خلا شيء. تبغى تموت والله تموت، لا عندك لا عندك يحيى. حاول، احنا نحاول. خلينا نحاول زين، خل اعطيك انا من اعطيك boost من الطير boost. يلا واحد. ما قدرت اشوتك، ما قدرت اشوتك، ما قدرت اشوتك. هاي القمزة محروم من هاي من ورا ال lag. تعال. يلا. تعال. بشوش. إيه، لك اصير سريع، هذا مو نفس الشيء. بسرعة، شوف هاي على اليسرى، طاك على اليمنى. شوف السرعة. يلا شباب، خلينا نشوفكم الشيء الثاني سويناه بالمالتنا هذا، وهسه شباب، صدق لقينا قرويين وسويناهن، يحيى سواهن. قرويين وحطيتهم، حبستهم. صبغته يحيى، صبغته. جبتها هنا. زعطوط يحيى، خم ما مات، زعطوط مات. حمسته بالبو، دوخني. مات. شباب، صدق اكو واحد. شوف شوف ذولا، شوفهم شباب. اعطيناه 21 ورقة واعطانا emerald، واحنا عندنا قصب سكر هواي. اي شباب، هسه شباب، وين نروح؟ راح يخرب. نروح ندخل. شباب، شنو رايكم بالمحل مالتي؟ وهاي مال الشهوب هذا، مثلا تطلب من يمه شيء، تكتب له هنا لافتة، تطلب من يمه شيء يجيب يعني لك. مدقق كاش كاتب، يعني انا السعر خلينا نشوف المطعم. 30، 30 شنو؟ 30 حديد. 30 حديدي، تأسيس بناء، يعني انا اسس هذا وابني. مال شباب. قناص. هنا بقى شباب، وين ذيك تسوي؟ وين ذيك شديتها؟ هي شريتها مال قنانيص. خلينا نشرب ماي شوي. وين؟ هذا نسوي ايش عنده ويانا شباب؟ صدق الشيخ، انا وين نروح يحيى؟ تعال تعال، خلينا نشوف المطعم. المطعم شباب، صدق لا تنسون هسه تنزلون تضغطون زر ال like. والاشتراك. تشترك بقناتي وبقناة صاحب، راح احط لكم رابط القناة، دائما احط رابط انا قناتي. شباب راح احط لكم رابط قناة شهوب. تعال، وينك؟ وين ها؟ من المطعم اني. وين المطعم؟ هذا صدق مطعمك؟ تعال، هذا وراك شباب، مو بتراب راح اشيله منه لان لا هيك صار عندنا lag وطلعت كوب قد جوانا. اي شباب، صدق. شيله منه. شباب، هذا شوفوا شباب، هذا المطعم اللي سواه حلو. لا تشوفون. حلو يا شباب. اقول حلو، اقول حلو شباب. وراح نحط اكلات هنا وشهوب وبعد. شباب، تقدرون توصلون هذا المقطع فيديو 10 لايكات. مشاهدات بعد. اي شباب، اذا شوف. رجعة قوية طبعا شباب، راح بين يوم ويوم دائما قلت لكم. ايه، لان ننشركم مونتاج فيديو. وذن السوالف. مونتاج. تدرون انتم يعني. شباب. يا تعال، خلنا نطلع. شباب، اقول لك وين نحط الاكلات؟ مثل الصور مال الاكلات. سوي لك هو هاي، شوف هاي لافتة، هاي ما جنب الاخير، سوي لك طابوق ونجيب على هسه ما نحطيتها خلف الكواليس. شباب، بعد شنو؟ بعد شوف. نشوف. هسه باركور. اخر هيك تتعلم مني. انت تتعلم مني. هسه خلينا نشوف. شباب. لا لا لا، ما لحق. هاي التصميم سوى مال النافوره اللي تشوفوه قدامكم، كان قلنا لكم، ما ادري شباب. لا لا شباب، ما اعرف. شو هو صممناه. اصلا ما اقدر. تصميم شباب كلش حلو. شباب، راح نجي يلا. يلا يلا يلا، خلينا نروح، صدق صدق، خلينا نطور، خلينا نروح اجمع level. تعال يحيى. منين نجمع؟ اول جمع من جواله مال الزومبي، ابدا اطور دلوقتي. خلصان عندك شو اسمه؟ صباب، شباب. مو هسه، مو هسه، خلف الكواليس. صباب يحيى قلت هاي. سحق سحق. انا كان والله كل مقطع اسحق، ليش ما ادري. شباب، والله خلينا كل مقطع نسوي سحق. pickaxe diamond. شباب، هو جمعنا diamond. ذيك ما صاير، نسيته والله. والله ما داخله مو. هذا لقيته. شباب، خلينا نسوي غني pickaxe صلوات. diamond. شباب، شي سوي. لا شباب، اريد اطور pickaxe مالتي. ماكو يحيى، ماكو ماكو. زومبيات. ماكو زومبياتي. لازم تشيل شموعهم. اوف اوف اوف، الله اكبر، جمعونا. بس انا فتحة. شباب، راح نسوي السكة مال القطار البعيد. عندك مثلها سوي. شوفوا السكة مال القطار البعيد. خلينا ناكل. سكة مال القطار. نام نام، عندك. شو بعد؟ لقينا spawner مال ال skeleton، راح نسويه لان يعني من الصفحتين ناخذ يعني استفاد. بعيد شو حفرنا جوا، قاعد تقريبا هيك بالنص. قبل يصبرون، قبل يصبرون. سويت pickaxe diamond شباب. شباب، يصبرون هواية، يصبرون. ما عليك ما عليك. يرسبنون بالهاي اسمه. ايش قد بقى البرج مالتك؟ انا من 3 دقايق. لا، 14. 14. ايش عندك level؟ 5. انا 25، تطور دروعتي ذني السوالف. ونزلوا برنامج اسمه بلوك مان. بلوك مان شباب، اذا تريدون تعال لعبوا يعني ويانا، هو نص مشتركين يعني من بلوك مان. امشي امشي، خلينا نكتل، خلينا نكتل. نص مشتركين يعني من بلوك مان. ما عندك دروع؟ مو عندي chest plate مطور. هاك هذا لبسه، لا تموت. يلا قف، هاي نار مو صح؟ البس البس، ولا درع chest عندك؟ plate ناري، يعني شباب اذا وقعت اسوي نار، اسوي مام. يلا كسر الدرع، يلا. أبغى السيف وقع. رجع نحط هاي شباب والسيف. موت. وين نروح؟ اكل، تعال تعال، خلينا نكتل وحوش. خلينا نشوف باقي العالم كله. يصير 11 دقيقة و 12 دقيقة وننهي. وننهي شباب. يلا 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 يلا. شباب، عشان ما نطلع من هنا. صدق شباب، المخزن مالتي اريد انقله، يعني يضوج تدخل اللي. شباب، جوا المي، شوفوا جوا المي، هذا شوفوا. شباب، هواي راح اسوي لكم تغييرات على القناة شباب، بس تصيرون تقولون شنو هذا العمود؟ شوف شباب، هذا المخزن. هذا عمود، تقولون شنو؟ شباب، هذا عمود مال هذا كهف كله كبير. هذا هيك شباب، شوفوا هذا عمود. ها. ذاك قروي. زعطت مات شباب، بس نرجع لكم، صارت لنا مشاكل يعني. يلا شباب، وصلنا نهاية الحلقة، لا تنسون تضغطون زر ال like وتشتركوا في القناة، واهم شيء تفعلون الجرس. انا ويحيى شباب، يلا يلا شباب، مع السلامة. نكون بأقرب وقت، مع السلامة.